اسمي روناك جلال، شاركت بهاي الدورة لكي أتعلم اللغة الجلفية العراقية. أنا مدرسة. بصراحة قبل الكورس أنا كنت لغتي القواعدية زينة، بس بالنسبة للغة الجلفية العراقية أنا كنت مو زينة، بس يعني أعرف بعض الكلمات، وهمينة بالنسبة للفهم كنت أني مو زينة، ما أفهم هواية. ولما شاركت هسه حتى الآن بعد الشهرين أني أحس يعني بصراحة بعد شهر ونص أني حسيت بهواية تغيرات، خصوصا لما أني أريد أحكي بهاي اللغة أني أحس بالثقة. بصراحة قبل الكورس أني ما عندي هاي الثقة، لأن حاولت حتى أتعلمها، حتى أتعلم هاي اللغة كنت عندي منهج والكتب حتى أتعلمها، بس حسيت إنه شوي صعبة للتعلم. ففكرت إنه أني أشارك بالدورة، وأني عندي تجربات ويا دوراتكم، الدورات مال الأكاديمي، لذا انتظرت حتى ينشرون group الثاني لهاي الدورة. وعود لما شاركت يعني عرفت هاي اللغة كلش سهلة للتعلم، مو صعبة بصراحة، وأي شخص إذا تريد تتعلم هاي اللغة بالتأكيد راح يتعلم، خصوصا من خلال هذا الكورس وياكم، بدون أي ضغوط، بدون أي ملل، لأن الترتيب والتوضيح مع المحاضرات وكيفية شرح المواضيع كانت كلش سهلة واضحة، وبها هواية مناقشات والواجبات وتعاون وتعامل الأساتذة ويانا كلش طيبة. أنا كلش مرتاحة وياهم. وهسه راح ندخل لشهر الثالث بهاي الدورة، إن شاء الله راح أتعلم أكثر ولغتي راح يصير أحسن من قبل.